نفس وين مصطفى؟ عندك كتب كتاب فيدات، صعب تجي لهون. فخ! اشعل! انتبهي! خدوها! زينان! ارجعي! اختي زينان! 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 اختي زينان! تذكرت ما؟ هلا ما ضل عندك فرصة. أخي طاهر بوس إيدك، أمي وأختي أخذوهم على المركب، ساعدني. يا عمي مدحت، خبر خطر السواحل يوقفوا المركب فوراً. حبيب قلبي. عمو طاهر أنقذتني مرة تانية. طبعاً يا روحي، ما بتركك. خفر السواحل لقطوا إيشن وراح يجيبوها. مين كمان؟ أنت شو قصدك؟ ما كان في غيرها على المركب. حيوان ولك، وين أخذت أمي وأختي؟ إلي قول وين أخذت أهلي، قول. انسي امك واختك، لانه ما رح تلاقيهم بحياتك. بركي بيلاقي لك ياهم طاهر. ورجيني، ما بتوقع طاهر ما رح يلاقيهم كمان. حيوان، أنت حيوان، واحد واطي، ما شفت أوسخ منك. تعي. مراد خد ييت لبعيد أخي. ماشي. يلا خدوه. يلا. كل الناس بيكون في عندهم نقطة ضعف صغيرة، بيجنوا وقت تقرب لهم عليها، ولما بيجنوا هدول الناس بصيروا بيخوفوا كتير ساعتها. كنت مديون لإلي بإصبعين مكسورين فيدات، وبعد ما حصلت ديني صار فيني ارتاح واتجوز. اترك لي إياه وامشي، الله معك. سلام. يلا قوم على السيارة، تحرك. قوم. تحرك قدامي، يلا.